السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. Bon، وين احنا occasion هكذا فيديو باش نحسوا نسونسيبيليزيو الناس باش ما يطيحوش في الغلطه، باش ما يغلطوش، ما يخسروش pour rien وما يهلكوش السيارات تاعهم. رانا نديرو فيديوهات هكذا توعيه برك، نسونسيبيليزيو. هذه C4 Picasso 1.5 HDI 130 chevaux، moteur 1.5 HDI 130 chevaux. هذه سوبريموها filtre à particules، هذه في ال AdBlue سوبريماوه في ال calculateur moteur وسوبريماوه mécaniquement. السيارة هذه جاتني فيها fumée noire، الدخان كحل والتربو يصفر. هنا ما عليناش، هنا نحيت انايا الفيتر هذا باش نشوفوا واش داروا واش ما داروش. واش نلقى bon كيما هنايا راه مسوده ب l'abraseur وكذا ومنه ومنها وتقبوا كسروا لداخل، هذا ما يهمش. هذا هنا نصيب هذا مفواري وملصق باللصقه، نصيب هذا مفواري وملصق باللصقه. العجينة تاع ها كيما كان هنا العجينة، هنا هاي ديك العجينة هنا كانت تخرج la fumée منا وكان يتنفس منا ويدير الحس منايا. ما عليناش، المشكل اللي راهي في المشكل حنا رانا في طوموبيل جديدة ماشي 40,000. انا شغل هنا تولي تتساءل كيفاه طوموبيل جديدة ماشي 40,000. انا باش يفواري boulon كيما هذا يلزم minimum يتنحى اربع خطرات لا خمسة. هنا باش يتنحى واحد ويتلصق كيما la façon هذه راكو تشوفوا فيها، هذه ماهيش خدمة. حنا واش درنا؟ حنا كي كسروا ال filtre à particules نحاو catalyseur، عاودنا درنا catalyseur باش الموتور ما يوليش يصفر تيربو وما يوليش الموتور فيه fumée noire. عاودنا درنا catalyseur، عاودنا جبنا tuyau تاع la sonde، يا ربي استغفر الله، تاع capteur différentiel. عاودنا جبنا tuyau واحد اخر اللي فيه تاعو يدخل، اللي كي نزيروه يخدم الخدمة تاعو لهنا. هنا ها اللي نزيروه غدوه يخدم الخدمة تاعو. بدلنا كامل ال tuyau باش نعاود نرجعو السيارة l'origine. دوك انا طوموبيل كيما هذه ماشي 40,000 ونصيب خدمة كيما هذه، انا je me demande شغل الا رانا نخدمو في طوموبيلات قدم ولا جدد. ما قد تكون طوموبيل قديمة ما نسمحوش رواحتينا باش نخدمو خدمة هكذا، ها خدمة هكذا. هادو les pannes هنا اللي راح يبحرونا. دوك انا طوموبيل كيما هذه تكون تمشي normal وطوموبيل جديدة ماشية 40,000 باش نصيب فيها كارثة كيما هذه. هنا راح نتسائل est-ce que هذه suppression الى مليحة الموتور ماشي مليحة. هنا راح نتسائل، هنا ال constructeur خدم خدمة هذه في les normes. حنا واش درنا؟ واحد اخر ماشي انا، عاود بلا كلمة انا، souda ب l'abraseur، حل هنا كسر الداخل souda ب l'abraseur وعاود رجع، والطوموبيل ولات تدخن، ولات فيها fumée noire وفيها حس في الموتور. دوك يا هل ترى هذه الخدمة اللي خدمناها اللي خدموها قبلي، est-ce que ما على باليش الا رانا صافيين مع ربي ولا رانا نخدعوا في الناس ولا كيفاه. ما هذه انا suppression عمرها ما دخلت في قلبي وعمرها ما درتها. mais كي يجونا des cas طوموبيلات كيما هادو نحبوا نتبعوا واش صرا، واش صرا راني شفت وشبعت، شفت وشبعت وتقييت، شفت وشبعت وعييت. شغل كي نشوف انا هكذا خدمة كيما هذه راح هنا نتساءل الى هذه الخدمة الى رانا نخدموا في les normes ولا نخدموا معوجين ولا نخدموا سوا سوا، مانيش فاهم. هنا كنت تشوفوا الطوموبيل هذيك فاه دايرة، هنا moteur nouveau لحقنا باش انا normalement هاد ال mécanicien تدخل من 100,000 kit de chaîne باش نبدا نخدم فيها. انا طوموبيل 40,000 لحقتني hors ولاية. هنا شغل الخدمة اللي تخدمت مع الاول est-ce que في les normes، est-ce que رانا غالطين، est-ce que رانا معاها. هذه اللي حبيت نوجه. انا suppression ما نديرش، بصح كي نشوف خدمة كيما هذه واش راح نقول لكم؟ ها راهي قدامكم، عطيوني تشوف، عطيوني ايمن tuyau. كنا capable، كان capable مولاها ولا اللي خدمها يشري tuyau كيما هذا واحد اخر ينباع ولا الخدمة هذه. شوف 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 شوف. حاجة اخرى مهمة، ما عندناش غير طوموبيل جديد اللي ما يطيحوا panne. هادو راك تشوف فيها، هاي ديك جديدة راك تشوف فيها، ما عليناش 2020 صح. عندنا problème mauvais départ. الطوموبيل هذه 1.6 HDI 82 chevaux، 1.6 HDI هذه تخليها un bon moment تولي ما تنوضش. باش انا علاه نوري هكذا؟ parce que كاين ناس بزاف معنا تتعلم، ماذا بينا شغل واحد كي تجيه يديتيكتي une panne بلا ما يصرف 1000 فرنك، 1000 فرنك ما نصرفهاش. هنا راني صارف 2000 وراني مافونسي. كيف راني صارف 2000؟ tuyau تاع غاز، متر tuyau تاع غاز راك تشوفيه لهنا. اليمونتيت الموتور من برا، اليمونتيت الموتور en gasoil من برا. هنا واش درت؟ هذه ما فيها mauvais départ. هنا كي تخليها زوج سوايع تولي ما تنوضش، تمشي بها في الطريق يشعل لك التشاك. كي يشعل لك check يقول لك pression carburant، pression inférieure consigne. نحاو قبلي pompage بي داوها vérifier لقاوها مليحه. انا ما نحيتش، كون لحقت لي كنت ما نحيهاش. الطوموبيل كيما هذه ماشيه، يا ربي، استغفر الله يا ربي، والله غير 50 000. طوموبيل ماشية 50,000، طوموبيل ماشية 50,000. جاتني على اساس باش ندير panne. واش درت؟ alimenté ت ال moteur منا، ال retour، le vert، l'alimentation تاع الموتور، قرعه تاع سيده على برا. الطوموبيل راهي تنوض quart de tour، المشية راهي تمشي normal، donc عندنا problème. حبيت نعرف هذه الا فيها défaut de fabrication ولا تخدمت، ندارت فيها خدمة اللي صرا المشكل هذا. دوك هنايا كيما راني هنايا راهي طوموبيل normal، راني ن alimenter ها منا، راهي quart de tour تنوض كيما الطوموبيلات normalement. هنا كيما كانت قبيلة تطول باش تنوض. بسم الله. هنا راهي تنوض normal، check راهو طافي. هنا كي حبيت نعرف، donc automatiquement لهنايا كي تصرا عفسه كيما هذه نروح لل pompe gavage ولا لهنايا. هنا حليت لقيت بلي واحد ما toucha، malgré cache كان منحي بصح واحد ما toucha. donc انا واش راح ندير؟ راح ن vérifier الطوموبيل منا من ال flotteur، منا ما فيهاش pompe gavage هذه، parce que fil تاع زوج هنا فيها غير flotteur، وهذو ما يجيش فيهم pompe gavage. راح ن vérifier من هنايا حتى l'arrivée تاع الموتور وين راه يدخل الريح. هذه كي راهي تقاري راهو يفرغ ال circuit تاع الغازوال تاعها، كي تجي تنوض تضرب باش تنوض ما تنوضش، تطول باش تنوض. ولو كان نخلو الطوموبيل هكذا ال pompe HP تروح لنا، parce que ال pompe HP ت graisser بال gasoil، كي ما ت graisser ش ال pompe HP تروح في ال place، تقدر في ال place تنحرق. حنا باش ن éviter و للشي هذايا نخدمو الطوموبيل في les normes. كاين قانون تاع خدمه، كيما هذيك الطوموبيل اللي ليها les filtres à particules ملصق باللصقه، هذه ما راهيش خدمه، هذه ما رانا صافين مع ربي، غدو من غدوه نتحاسبوا على الخدمة هذه. هذا السيد لو كسب طوموبيل كون يروح يبيعها ويدي عند واحد اخر ي vérifier ها يقولوا بلي خدعوك. حنا باش ما ندخلوش في المجال هذاك، حنا مسؤولين على الخدمة تاعنا، وعندي خدمة في les normes. شحال واحد جا ليا لهنا الورشة يحب يخدم خدمة الفوق الفوق، يحب يخدم خدمة الفوق الفوق ولا يخدم خدمة مشكوك فيها، معناتها باللي ي régler الطوموبيل فوق الفوق باش يبيعها. انا هذيك الخدمة ما نخدمهاش. وشحال من واحد لهنايا زعف كي زعما قال لي انا ندبر راسي وانا نتعب المسؤوليه. انا اللي يجي ليا لهنايا باش نفهمكم خاوتي العزاز، مانيش نكري في يديا باش نخدم la mécanique، انا راني نخدم la mécanique بالضمير تاع واحد انسان يحب الخدمة تاعو، ضمير تاع conscience professionnelle. انا ما نقدرش نخدم خدمة غدوه سيدي بيع طوموبيل ونكون سبه باش واحد يتكلخ، هذه ما نكونش فيها ان شاء الله وما نحصلش فيها. donc خاوتي عندنا حنا les mécaniciens عندنا خدمة شريفه، métier noble، خدمة شريفه رانا نسترزقوا به، ندو به دعوي الخير والحمد لله كثر خير الله. نعرفوا كيف نخدموا، ما نخرجوش على اطار الخدمة. اطار الخدمة واش يقول؟ يقول باللي pièce طوموبيل جديدة نجيبوا لها pièce جديدة في l'origine، ما صبناش pièce نقلبوا على pièce adaptable، بصح واش الماركة؟ تكون ماركة معروفة، ما نركبش pièce عيانه، ما نروحش للسق عفسه، ما نخدمش خدمة اللي ندير double joint culasse ونمسح bloc وغدوه غدوه سيدي بيعها وندو دعاوي الشر غير في باطل. هذه خدمتنا باش نكونوا صافيين مع ربي. هذا واش حبيت نلحقكم message، parce que الطوموبيل راهم يدوني كامل الزد واللي toucha وهم واحد تنعمه، اللي toucha ت تنعمه. Donc قلبي وجعني من الاخر يا ودي، طوموبيل تقدم ومشي يطيحوا pas كيما جدد اللي خلطوا فيهم وجاو لعندي لهنا. هذا واش حبيت نلحقكم message، و bonne journée والسلام عليكم.